قالت: هل تؤمن بالقدر؟ قلت: إذا كنت أنت القدر فأنا أؤمن بكل ما بدر. قالت: هل يمكن أن أراك بعد كل هذه السنين والضجر؟ قلت: كيف لا وأنت كل القدر؟ قالت: ولكنك قد وهبت نفسك لأخرى وأنجبت منها ثمر. قلت: وأنت أيضا وهبت نفسك لآخر وأنجبت منه أجمل ثمر. قالت: ولكنك بعدت عني وتناسيت كل حرارة حبي والجور. قلت: أنا وهبت نفسي ولكن روحي بقيت ملكي وأهيبها لأغلى البشر. قالت: كيف لي أن أخون عشرة السنين لأجل حبيب كان قد بعد وغدر؟ قلت: يا أغلى من روحي، فأنا معجون بالإخلاص والوفاء، لعله القدر. قالت: هل حقا بحثت عني على مر الدهر؟ قلت: لقد بحثت عنك بين طيات الزمان وفي البحر والسماء وحتى أمسيات السمر. قالت: هل يمكن أن مات حبي لك على مر السنين والجفاء والضرر؟ قلت: حبيبتي، هل يموت حب الأم لوليدها؟ فالحب يولد من رحم الحبيبة ولا يموت كل من جبر. قالت: أخاف أن أقولها: أحبك أحبك، هل تكون كلمتي خيانة لزوجي؟ والله لا أقدر. قلت: قليها: أحبك، لأنني سأبقى أحبك مع الأيام وبرغم كل الجراح والفراق، فأنت القمر. قالت: أحبك يا أعز الناس لتبقى معي على الأيام سندا حنون رؤوف وصامد كالصخر. قلت: ما أعذبها كلمة أسمعها وعهد أمام الله أن أبقى لك دوما نعم السند الصديق الحبيب مع كل فجر. قالت: سأنام وأغفى الآن بعد أن أمنت على روحي وزوجي وأطفالي بدون أرق أو سهر. قلت: زوجك أخي وأطفالك أبنائي جاءوا من أطهر رحم في الوجود، وأباك أبي وأمك أمي ومهما تكدر. قالت: وأنا أعاهدك أن لا يلمس روحي غيرك يا أعز حبيبا، فأصبحت أحب من جمعنا، أحب القدر. قلت: الروح باقية، ولعلي أفوز بك روحا وجسدا في الحياة الأخرى يا أعز الناس وأجمل البشر. قالت: أصبحت أحب القدر، أحب القدر.